عزم عربيتك ضايع منك، اعرف ليه وعالج أغلب الأسباب بنفسك. فيديو النهارده هيفرق معاكم كتير لو سألت نفسك مرة عربيتي سحبها ضعيف ليه؟ الكلام ده هيبان معاك في مطالع الكباري ولما تدوس بنزين للآخر. الموضوع مش صعب خالص وأغلب أسبابه بنقدر نعالجها بسهولة. يلا بينا نعرف أهم الأسباب اللي بتخلي عزم العربية يضعف، وخصوصا لما بتكون طالع مطلع أو محمل العربية ومركب معاك عدد كبير بأوزان عالية. أول حاجة لازم تبُص عليها هي فلتر الهوا، لإن ممكن يكون مسدود من التراب وعاوز يتنضف أو يتغيّر. تخيّل لمّا تكون بتجري وأنت ماسك مناخيرك، هتقدر تاخد نَفَس؟ طبعًا لأ. نفس الكلام في العربية، فلتر الهوا ده هو منفس المحرك، لمّا يتملي تراب وشوائب الهوا مش هيدخل المحرك كويس، والوقود مش هيلاقي هوا يكفي عشان يحترق احتراق كامل، فالعربية حرفيًا بتبقى مخنوقة وبدون عزم. طيب الحل إيه؟ روح يا باشا افحص الفلتر، مش هياخد منك دقايق، ولو لقيت الفلتر لونه غامق أو مليان تراب يعني غيّره أو حتى نضّفه بالكمبريسور، وصدّقني هيفرق معاك كتير. عمومًا ميعاد تغيير فلتر الهوا من 30,000 ل40,000 كيلومتر أو كل سنة أيهما أقرب، وده في المدن النضيفة. أما في القرى ومناطق المشاريع والطرق الترابية فبيكون من 15,000 إلى 20,000 كيلومتر أو أقل. وعمومًا أنت ممكن تبُص على الفلتر، الموضوع سهل جدًا، ولو لقيته مليان تراب غيّره. تاني حاجة هي البوجيهات. هل أنت فاكر غيّرتها إمتى؟ أكيد لأ طبعًا. البوجيهات يا سيدي الفاضل أو شمعات الإشعال دي اللي بتشعل خليط البنزين والهواء اللي بيعملوا الانفجار داخل غرفة الاحتراق عشان المكبس يتحرك ويدور المحرك. لما بتكون البوجيهات قديمة أو عليها كربون الشرارة بتبقى ضعيفة جدا أو بتقطع، فالاحتراق بيتعطل والمحرك بيفقد العزم. ولو سبت البوجيهات فترة أطول بالشكل ده ممكن كمان تلاقي صعوبة في تشغيل المحرك الصبح. الحل غيرهم في الميعاد بتاعهم واختار نوع كويس يناسب عربيتك مش أي حاجة، أو كحل مؤقت فكهم واغسلهم بالبنزين وصنفر راس البوجيه بصنفرة ناعمة. وعموما البوجيهات النحاس بتتغير من 20,000 ل 30,000 كيلومتر، والبوجيهات البلاتينيوم والإيريديوم بتتغير من 60,000 إلى 100,000 كيلومتر. تالت حاجة هي طلمبة البنزين وفلتر البنزين، وممكن نعتبرهم هما القلب اللي بيضخ الدم في الجسم. طرمبة البنزين دي هي اللي بتضخ البنزين للمحرك. لو موتور طرمبة البنزين تعبان أو فلتر البنزين مسدود من الشوائب المحرك مش بيوصله بنزين كفاية، وخصوصا لما تدوس على دواسة البنزين جامد لما تكون طالع مطلع مثلا أو محمل أوزان في العربية، ويبان معاك إن العزم بيقل، فهتضطر تنزل غيار العربية مثلا بدل ما كنت على الرابع هتنزل على الثالث أو على الثاني علشان خاطر تقدر تطلع المطلع. الحل لو سمعت صوت ونة غريب من تانك البنزين أو حسيت إن في مشكلة في السحب، بص على فلتر البنزين وبعد كده بص على ترمبة البنزين، وده طبعًا هيتم عند ميكانيكي أو مركز صيانة. وعمومًا يُفضّل إنك تغيّر فلتر البنزين عند 20,000 كيلومتر، لإن البنزين في أغلب المحطات بيكون فيه رواسب من التنكات اللي موجودة تحت الأرض. أما نظريًا فشركات السيارات بتوصي بتغيير فلتر البنزين من 40,000 إلى 60,000 كيلومتر، بس طبعًا الشركات دي موجودة في أوروبا والجو عندهم ما فيهوش التراب اللي موجود عندنا، فالرقم ده مناسب لبلادهم وما ينفعش عندنا. رابع حاجة هي السنسورات والكهربا بتاعة العربية، لإن دي هي مُخ العربية. العربيات الحديثة كلها شغالة بسنسورات أو حساسات يعني وكمبيوتر. لو في سنسور بايظ زي سنسور الهواء أو سنسور البنزين أو سنسور العادم، الكمبيوتر بيختلط عليه الأمر ومش بيقدر يعدّل مواعيد الاحتراق أو ضخ البنزين، فبيحصل برجلة في المحرك والعزم بيضعف والمحرك بيهتز. الحل إنك تشوف على الشاشة بتاعة الأعطال أو في العربيات القديمة شوية التابلو، هتلاقي لمبة check engine منوّرة، وفي الحالة دي روح مركز صيانة يكون فيه كمبيوتر علشان يكشف لك على العربية ويقول لك المشكلة في أنهي حساس وغيّره بسرعة. خامس سبب هو تهريب ضغط المحرك، وده أصعب سبب. تخيل إنك بتنفخ في قربة مقطوعة زي ما بنقول، أو بتنفخ في كاوتش مخروم، أكيد طبعًا الضغط هيقل. نفس الكلام في المحرك، لو في بلف بايظ أو جوان مسرّب أو حتى شكمان مسدود أو مخروم، ضغط المحرك بينزل والغازات بتهرب، وطبعًا الضغط والكبس بيقل وبيضيع معاه عزم العربية. الحل دي محتاجة صيانة متمكن يشيّك على ضغط المكنة وعلى نظام العادم كله، وعشان كده أنا قُلت لك إن ده أصعب سبب لضعف عزم العربية، لإنك محتاج حد فاهم ومتمكن. كلمة أخيرة، عايز العربية تعيش معاك والمحرك يشتغل لحد مليون كيلومتر، اهتم بالصيانة وتغيير الزيوت، واكتب في ورقة غيّرت زيت إمتى وغيّرت بوجيهات إمتى. ولو سمعت صوت غريب أو حسيت إن الموتور فيه برجلة أو نوّرت لمبة الأعطال مثلًا، روح مركز صيانة وما تكسّلش، عشان أغلب المشاكل دي ممكن تمنعها قبل ما تحصل. وما تنساش تعمل لايك للفيديو لو عجبك واستفدت منه، وشيّره عشان يستفيد منه ناس كتير، واشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. واكتبوا لنا في الكومنتات تحت إيه المشكلة اللي واجهتكم مع عزم العربية وأنا هارُد عليها. أشوفكم على خير، سلام.